السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. هذا جارنا ستيف. اهلا وسهلا. ويلكم ستيف. المملكة الحمد لله تفتح يعني صدرها وأرضها وأبوابها، وقبل ذلك صدور أبنائها للترحيب بالناس جميعا. وأيضا مما أسعدنا، وهذه من بركات المملكة وخيراتها وترحيبها بأبناء العالم، أن الله يعني شرح صدر الإسلام. كلمة يا شيخ طيب. عشان أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله، إلا الله، وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله. رسول الله. ما شاء الله مبارك. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله اللي هداني. الله أكبر. أهلا وسهلا. So, Yep. Shahada in English is that I bear witness I bear witness there is no God there is no God but Allah, but Allah, and Muhammad and Muhammad is his messenger is his messenger and servant, and servant, and also Jesus and Moses. and also Jesus and Moses. Because in Islam we believe all the messengers are the messengers of Allah. Yeah.